خدمت بالمقاسات لاصقين، يعني بالمقاس اللي عطيتيني لو ان كارتور دو بواترين 23 et demi 21 26 اي لي اوتور عادي. دونك كورساج كنظن راكي فهمتي. دونك درت عملت غير 8 ليبول لو ان دومي صافي 19 نزلت بربعة باش يعطيني هاد لا بونط سميتو sur la, pour avoir la ligne de poitrine. Donc نزلت بلا hauteur de poitrine اللي عملته هو الخط الاحمر. دونك hauteur de poitrine le HP. دونك من à partir من لين ديبول نزلت hauteur de poitrine. وفي هاد لا لين دو تاي اللي هي 27 كتجيني تعطيني حيت بازينا على لا بوين دو لانترسيكسيون، يعني لو بوين دو بواترين هذيك الراس ديال اعلى ارتفاع في الصدر اللي كناخذو في النص. فرق ما بين جوج نقاط، يعني من راس البزوله لراس البزوله النص ديالها غالبا كتكون 10. خرجت 10 ودرت هاد لو اكس، يعني هنا فين كاين لا بوين دو بواترين سور لا لين دو بواترين. ونزلت بلونغور دوفون اللي هو لا اوتور تاي pour avoir la ligne de taille. بالنسبه للين دو باسان لان الورقه ما كفاتنيش ما اهتميتش، غنخدم غير من لا طاي الفوق جوست بوغ باش ندرسوا هاد الحاله ديال التركيز اللي اعتمدت على المقاس اللي عطيتيني 40. واش 40 الدوره كامله مقبوطه من تحت الابط بدون سميتو التوسيعه. دونك قسمتها على جوج عطاتني 20. خرجت في هاد الحدود. دونك عاود درت خط اخر باش نهبط ب 23 ونص، يعني عبار لاصق. هذا عبار لاصق في حاله ما ملي تنخدموا لابانس كنديروا لابانس هنا في لا بواتر في لا تاي. ولا فالور دو لا بانس سيتادير غنزيدو سنتيم ونص وسنتيم ونص. سيبوزون بغينا نزيدو 3 سنتيمتر كنضيفوهم هنا، يعني من بعد ما 21 غيولي عندنا بلس 3 غتولي عندنا 24 وغادي نطلعوا بها مثلا. وهذيك 23 24 ملي تنسدو لا بانس اوتوماتيكمون تيرجع لهاد 21 تيبقى عندنا هاد القياس. دونك حنا ما لاحقينش سميتو لا بانس، جوست انا بغيت نشير غير هاد النقطه ديال لا بوينت دو بواترين. ولكن عندنا هنا الخدمه هذه خدمتها بهذا المقاس اللي هي ديالتك. دونك ناخذ مقاسات الاخرين غنخدم 3 مقاسات على هذا الباترون، يعني باش نشوفوا هذيك الديغراداسيون. بوتيتر خصني نعيدها لانه باش نخلي واحد ليسباس الفوق باش نخدموا ديك لا طاي اللي كبر منها. مثلا هذه مره اخرى غنعيدها في ورقه اخرى وغندير هذه قصيره هنا باش يشيط لنا الفوق. نخدموا 3 لي طاي في هذه. دونك هذه غير خدمتها انا باش نشوفوا هذه. دونك ندرسوا دائما هاد التركيز ديال سميتو. كل مره نوريها لك على الحميه، يعني بشحال المقاس، شحال اكزاكت، بشحال المضياق، وشحال مثلا عندك 22 ولا 24. هنا خدمنا ب20 يعني لاصقه. واخا كنت تبان لي راه مازال كبيره، يعني غتكون كبار من غتكوني خديتيها فوق الحوايج ولا شيء. على اي هذا ها هو بهذا ننتظر منك المقاس الثاني واللي كبر واللي صغر باش نخدمهم ثلاثه بهم في ميم باترون. فوالا.